مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم الخاصة الفكر والنظر. هيا بنا إلى موجز الأخبار بدون التأخير. مقتل 17 جنديا من النيجر قرب حدود مالي واجتماع حاسم للإكواس في غانا. استخبارات تركية تحيد المدعو بيردال مسؤولا في PKK الإرهابي. رئيس وزراء حكومة النيجر بعد الانقلاب يعلن عن دعم شاد لبلاده. ارتفاع عدد ضحايا حرائق الغابات في جزيرة مافي الأمريكية إلى أكثر من 100 قتيل بعد مسح ربع المنطقة المنكوبة. الآن الأخبار بالتفاصيل. أعلنت وزارة الدفاع في النيجر اليوم الأربعاء مقتل 17 جنديا وإصابة 20 آخرين في هجوم قرب حدود مع مالي، في حين جدد محمد الأمين زين رئيس الوزراء المعين من قادة الانقلاب انفتاح السلطات الحاكمة على الحوار. وأوضحت الوزارة في بيان أن فرقة من القوات المسلحة النيجرية كانت تتحرك بين بوني والتورودي وقعت ضحية كمين إرهابي عند أطراف بلدة كوتوغو. وأشارت الوزارة إلى أن الحصيلة غير النهائية بين الجنود هي 17 قتيلا و20 جريحا، إصابة 6 منهم خطرة، وأنه تم إجلاؤهم جميعا إلى نيامي. أعلنت استخبارات تركية الأربعاء تحييد الإرهابي المدعو سيردار سرحات الملقب بجلال بيردال مسؤولا في تنظيم PKK الإرهابي، وذلك في عملية أمنية في منطقة غارة شمال العراق. وتورط الإرهابي بيردال في عدد من العمليات الإرهابية ضد أهداف تركية في منطقتي الزاب وهاكورك، ونفذ جزءا من العمليات بنفسه فيما أشرف على الجزء الآخر. وتوصلت الاستخبارات التركية بعد مراقبة العناصر الميدانية تحركات الإرهابي بيردال إلى معلومات تفيد بالتقائه مجموعة من عناصر التنظيم الإرهابي من أجل حثهم على التوجه إلى تركيا. كما سبق له أن حصل على تدريبات على الأسلحة الثقيلة في هاكورك شمال العراق، وانتقل إلى منطقة الزاب حيث تولى دورا في العمليات اللوجستية والهجمات الإرهابية. أعلن رئيس حكومة النيجر التي شكلها الانقلابيون علي محمد الأمين زين عن دعم الشاد للسلطات الجديدة في البلاد عقب زيارة العاصمة الشادية نجامينا. جاء ذلك وفق ما نقلته بوابة أخبار سينيغو عنه، حيث قال رئيس الوزراء: لقد تلقينا استقبالا حسنا وتلقينا نصيحة جيدا للغاية، ولاحظنا التزام الشاد الراسخ بدعم النيجر في هذه المرحلة الحساسة للغاية. ارتفعت حصيلة ضحايا الحرائق التي اجتاحت إحدى جزر هاواي الأسبوع الماضي لتبلغ 100 قتيل، مع توقعات بزيادة عدد القتلى في كارثة تعد الأشد فتكا في الولايات المتحدة منذ أكثر من قرن. وقال الرئيس الأمريكي جو بايدن إنه سيزور هاواي برفقة زوجته جيل بأسرع ما يمكن لمتابعة التدابير ومواساة أهالي الضحايا، لكنه أعرب عن قلقه من أن وجوده الآن قد يحول الانتباه بعيدا عن الجهود الإنسانية. وأشار حاكم ولاية هاواي جوش غرين إلى أن عمليات الإصاغة التي تجرى بمساعدة الكلاب البوليسية المدربة لم تمسح حتى الآن سوى ربع الأراضي في بلدة لاهاينا المنكوبة التي دمرت بشكل شبه كامل. وأخيرا أشكركم شكرا جزيلا مشاهدينا الكرام على متابعة القناة، وسنلقى غدا إن شاء الله.